السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين 100%. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نديرو اون نوفيل غوسيت بمناسبه المولد النبوي الشريف. هاد لا غوسيت راح تكون طاجين شموع. اذا لهاد الطاجين تاع الشموع راح نحتاجو دجاج، زيت زيتون، عسل، لا موتارد، ان ميلونج ديبيس. هاد لو ميلونج عندنا ملح، عندنا كوري، عندنا كركم، عندنا فلفل كحل، زنجبيل، جنجمبر، عندنا زوج سنينات توم سكرفشتهم، عندنا شويه زعتره، وعندنا نص باكي جامبو غو بولي، وان دومي سيترون. اذا بالنسبه للدجاج خلوه بلابو تاعو، لانكم راح نطيبوه في الفوق. هاد لو بلا ما حاش نحطوه في الكوكوطه، دونك دو بريفيرونس تخلوه بلابو. بلا لابو راح ينشف لكم ويجي سي با سا دو تو. اذا نخلوه بلابو تاعو. نبداو في لا ماريناد اللي حنديرها له. دونك قلت لكم لو ميلونج تاع هادوك لي زيبيس كامل. نزيدو معاهم هذاك نص جامبو، ناخدو زيت زيتون نفرغو منها شويه، حوالي زوج ملاعق دو كويير سوب. ناخدو العسل، نحطو ليكيفالون تاع اون كويير سوب، ونزيدو لا موتارد. اذا نخلطو كامل لي زيبيس هادوك، نوضعو نصف عصير حبه قارص. اذا هاو الميلونج ديبيس تاعنا مع زيت زيتون والقارص والعسل ولا موتارد. ناخدو لو بلاطو اللي حنديروه في الفوق، نوضعو الدجاج تاعنا، نفرغو عليه لو ميلونج تاع لي زيبيس. هنايا من الافضل انكم ديروا هاد المرحله تاع لا ماريناد ساعه مقبل ولا ميم لافاي، يا با سوسي. انا الان راح نديرها معكم مباشره. الان ناخذ الزبده، نوضع قطع زبده من الفوق، ناخذ شويه ما ونديروا حوالي قسم فنجان في لو فون تاع لو بلاطو. الان نغطوا عليه ونروحوا نحطوه في الفوق على درجه 210 دوغري. لما نشوفوه بلي طاب وتحمر نخرجوه. في المرحله الثانيه راح نحتاجو نصف صدر تاع الدجاج، معدنوس، زوج مغارف تاع لا شابلور، حبه بيض، لي ميم زيبيس اللي استعملناهم مع لي كويس تاعنا اللي راحوا في الفوق سي لو ميم اللي حنعاودوهم مع لو بلون. اذا نعاودهم لكم اللي هما كركم، فلفل كحل، ملح، كوري، وشويه زنجبيل، ونص جامبو اللي بقات لنا، مغرفه تاع الزبده، والعصير تاع نص حبه قارص، سنينه وحده تاع توم مسكرفجه، والبصل هنا ديروا حبه صغيره، ولا عندكم حبه كبيره ديروا نص حبه بصل. اذا ناخذوا لو بلون تاعنا نحطوه في لو روبو، نحطو معاه كامل هادوك لي زيبيس والبصل، نحطو معاه المعدنوس، ونديرو معاه هادوك زوج ملاعق تاع لا شابلور، لو جو تاع ان دومي سيترون، ونمشو لو اشوار تاعنا. اذا هاي لا تكتشور اللي نتحصلوا عليها. نفرغوها في ان ريسيبيون. الان نزيدو الحبه تاع البيض. هنا حنقولكم بلي درنا البيض ودرنا لا شابلور باش البلونط بولي تاعنا ما يجيناش ناشف. هاد لو بلونط بولي راح نخدمو به دي بودا. هاد لي بودا يفون سيرفير باش نديرو لا فورم تاع لي بوجي. الان نسحقو بابي الومنيوم
وبابي فيلم يعني البال، نفرشو منه على طاولة العمل تاعنا. ناخدو شويه من البولي ونجو نفرشوه لهنا، نحكمو الاطراف ونجو نروليو بالبابي. نديرو هاد لو موفمون يمشي به البولي تاعنا بارتو ويجي نيفو واحد. نقوم بنفس العمليه حتى نكمل لي بودان تاعي. ناخذ الان ورق الالومنيوم ونوضعوا لي بودان تاعنا داخل الورق الالومنيوم. فوالا لي بودان تاعنا تاع لو بولي بعد ما شكلناهم حطيناهم في البابي فيلم بعد في البابي الومنيوم. هنا نروحو ندخلوهم في الفور يطيبوا. بالنسبه لما تدخلوهم في الفور نعطيكم نصيحه، اذا حطيتوهم في ان بلاطو تاع الزجاج ولا في سنيوه ما تحطوهمش مباشره، ديروا عليهم على هذيك السنيوه شويه زيت ولا شويه ما من التحت، ولا ديروا ان بابي كيما هذا. سي ان بابي يشبه البابي كويسون. لو بوت تاعو ما يخلي حتى حاجه تلصق باش تدخلهم يطيبوا، سينو راح يلصق لكم شويه الالومنيوم مي سي با ميجون. على كل حال ندخلوهم للفوق ونشوفوا لا ديرنيير ايتاب تاعنا. الان ناخذوا لي شامبينيون تاعنا نقوهم ونحطوهم يحمروا فوق المقله. اذا بالنسبه اللي عندهم لي شامبينيون فري كيما انا يجبدوا لابولي من تحت ويطلعوها بهذا الشكل. هنا في الاسفل يقشروا هذيك الرجل هكا لو بي تاع لو شامبينيون فوالا بهذه الطريقه، ويقطعوا هذاك لو بوتي بال تحتاني فوالا. وبالنسبه للناس اللي رايحه تستعمل لو شامبينيون تاع لا بواط، لو شامبينيون تاع لا بواط هذاك لازم تحطوه اولا في المقلاة يطلق الماء تاعو، كي ينشف مليح من الماء تاعو ديروا شويه زبده في المقله وتصوتيوه حتى يحمر. انا نكمل نقشر باقي الشامبينيون ونقطعو اون لاميل ونرجع لكم. اذا هم لي شامبينيون تاعي انا حطيتهم فوق النار، نوضع عليهم اطراف من الزبده ونخليهم حتى يطيبوا وياخذوا لون ذهبي يحمروا ونرجع لكم. اذا هم لي شامبينيون تاعنا بعد ما حمروا راح نفرخهم نحطهم مع لي كويس هادوك. شوفوا بعد ما طابوا شوفوا لاصوص تاعنا راح نحطو فيها هادوك لي شامبينيون ونخليهم يتشربوا هاد لاصوص فوالا. اذا هم لي بودان تاعنا بعد ما طابوا حطيت في المقله شويه زبده ندوبها ونحط لي بودان تاعي في المقله باش يحمروا لي على لي كوتي باسكو كيما راكم تشوفوا امبيوطه. اذا بعد ما يبردوا لنا شويه لي بودان نوجدوا لاصوص فروماجير اللي نحطوها فوقهم. اذا لاصوص فروماجير راح نحتاجوا لا كريم فريش واحد 20 سنتيلتر ونديروا معاهم فروماج رابي كو سوا شيدار ولا ايمونتار اللي عندكم ديروه. اذا نحطوها فوق النار لما تغلي لا كريم فريش نحطو لو فروماج. اذا وهي تغلي نحط عليها كميه من الفرماج ونبقاو نحركو حتى يذوب الفرماج وتتقال لا كريم. شوفوا كيفاش لا كريم فرماج عقدت وتقالت. هنا نطفيو النار
ونديروا لها اون بانسي تاع فلفل الكحل. نولو لي بودن تاعنا، ناخذ منهم واحد، نقطع الاطراف باش تكون عندي قاعده سوليد. هنا لما نلحق للوسط ما نروحوش قباله، نميلو الموس تاعنا ونقطعو باش يجينا الشكل تاع الشمعة. فوالا لاحظوا. اذا نشوفوا البلون بولي تاعنا كيفاش جا من الداخل طري، هذا كامل راجع لا شابلور اللي درتها والحبه بيض اللي درنا. انا نقطع لي زوطخ بودان ونشوفوهم في لاسيات. اذا هنا هاو لو بلا تاعنا بعد ما دريسيتو سور اون اسيات. نسحقوا الان لي كلو دو جيروفل ونسحقوا لا كريم او فروماج اللي حضرناها. اذا لا كريم او فروماج اللي حضرناها ناخذ ملعقه ونرفد منها شويه ونجي نوضعها بهذا الشكل فوق الشمعة. ناخذ حبه قرنفله ونوضعوها من فوق. البنات هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم، وصفه طاجين الشموع بمناسبه المولد النبوي الشريف. نتمنى انكم تجربوا هذا الطاجين، فريمون البنه تاعو روعه ويلي بريزونطابل. واش نقول لكم، لاول مره يلتحق معنا في القناه ما تنساش تابوني وتاكتيفي لا كلوش باش تتابعنا ويكون عندك دائما جديد. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.